الحامض اختي اللي غادي يحيد لك تصبغات ديال سنين واعوام، رائع، كيخليك واحد النعومه في الذات ديالك ما نقولكش. وندوزو للمكونات اللي غنحتاجو. اول حاجة كنجيبو انا كنضيف فيه 2 معالق ديال السكر سنيده، السكر خشن. عندي معلقه ديال المبشور ديال الحامض، كتاخدي حامضه كتحكي القشرة ديالها الفوقانيه. وعندي معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، يمكن كتعوضيها باي زيت كانت عندك. وعندي كمية من gel douche، gel douche اي نوعية تستخدميها. يعني الزيت اللي قلت لك حتى هي اي نوعية كانت عندك، زيت جونسون، زيت اللوز، زيت الورد، يعني اي زيت كانت عندك يمكن لك تستعمليها. صافي، هنا كما كتشوفوا في الفيديو راني خلطت المكونات كاملين مزيان حتى كيتجانسوا بعضياتهم. عرفتي داك الرائحة ديال المبشور ديال الحامض مع gel douche رائع، عرفتي. صافي، ملي كتخلطوا المكونات كاملين كتديروهم على الجسم ديالكم، كتبقاو ديروا حركات دائريه، gommage للذات ديالك كامله. راه مقشر رائع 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 رائع.